صباح الخير أو مساء الخير لكل متابعي مطبخ أم آلاء مجهود. فاضية؟ لا مش فاضية، ما تعتلوا هم. بيمشي الحال نقول مساء الخير لأنه هلأ الساعة 3:10 بعد نص ليل، وفينا نقول صباح الخير لأنه شوي تاني، يعني تقريبا شي ساعة بأذن الفجر. طيب شو سحورنا؟ فقرة كل رمضان بعملها أنا وياكم، وبتذكر أنا وياكم شو ممكن إنه نعمل على السحور. طيب شو سحورنا اليوم يا آلاء، يا أم آلاء؟ اليوم سحورنا بكل بساطة مشاطيح، ولكن مش أي مشاطيح، مشاطيح سوبر رائعة، مش أنا اللي عملتها. حتى ما هيك تقولوا يلا أم آلاء اليوم عاملة مشاطيح، لا أنا عملت، سألت آلاء شو بدك تتسحري اليوم، أكيد بسألها قبل الإفطار أنا حتى لي تعطيني علم وخبر، فقالت لي طالعة بالي مشاطيح، قلت لها okay. طلبنا ال order ووصلوا لعندي للأمانة سخنين نار، يعني بعدهم طالعين من الفرن. حقلكم شو هن. هيدا مشطاح معجون بالجبنة، وهيدا التاني سادة. okay، ليش سادة؟ لأنه آلاء حابة تاكل مع لبنة وخيار وزيتون، هيك قالت لي. فأنا بناء على طلب الست آلاء اليوم سحورنا أنا وأبو سمرة السكرة. ف هلأ بردوا، أنا محمية الفرن لأقدر سخن المشاطيح اللي عندي، بدي أحطهم بالفرن شغلة دقايق بس وبرجع بظهرهم وشوفوا النتيجة. هحط اللبنة، ما بدي كتير لأنه يعني شويات من كل شي، لأنه عندي مشطاح بالجبنة، فأكيد حتى ياكلوا من الجبنة والسادة وما يضل عندي شي بالصحون. ما بننسى أبدا زيت الزيتون. على القد يعني. حطينا اللبنة والزيتون، وهلأ بدي أحط الخيار. مثل ما قلت لكم بس عم بشكل أنا. هيك صار جاهز مع النعناع والخيار. شو بدي أقول، بسم الله ما شاء الله. هيدي أحسن طريقة لنسخن فيها المشطح. الجبنة بقلبها. تمام، صارت عم تغلي، مش سخنة، صارت عم تغلي. okay، ده. فإذا هاي مشاطيح صارت جاهزة. هحط كل شي على جنب. يعني بدي أذكركم بعنوان فلاغ دانيز، بيروت، الملا، الطريق العام. عن جد يا عمر شو بدي أقول لك، أنا أصلا شهادتي مجروحة، بس شي رائع. نشيل هيك. قولوا لي بعد في أشهى من هيك؟ ما بعتقد. وهيدا المشطح الثاني، هيدا السادة مع حبة البركة. خطير بصراحة. هلا هيك يعني هن مقطعين، بس نحن علينا انه نفصلهم. تمام. طيب هيك. سحورنا صار جاهز، وأكيد سويت الشاي. بتمنى سحورنا ينال رضاكم والفكرة تكون عجبتكم. مشاطيح بالجبنة والسادة مع لبنة وزيتون خيار، فينا نحط زعتر، فينا نحط مربى، كله بيمشي. وهلأ بدي لكم من مطبخ أم آلاء مجود ألف صحة وعافية، وما تنسوا نية الصيام.